مدينة FM في الأسواق المغربية، جولة تحسيسية كتزوركم في مختلف الأسواق المغربية، حوارات، إرشادات، لقاءات مع مسؤولين مباشرة من عين المكان. موعدنا نهار الحد 11 فبراير 2018 بسوق الحد القصر الكبير. تقدم لكم جولة مدينة FM في الأسواق المغربية برعاية مامدا. إذا مصباح الخير عليكم مستمعينا الكرام، خوتنا خواتاتنا الفلاحة. إذا في إطار الجولات اللي كتقوم بها قافلة إذاعة مدينة اف ام في مجموعة من الأسواق المغربية، والمواكبة اللي كتوفر على كل ما كيتعلق بالشأن الفلاحي والفلاحين من خلال استضافة مسؤولين عن مؤسسات وقطاعات وصية عن القطاع الفلاحي. كنربطوا الاتصال بالطاقم التقني أو الطاقم الفلاحي والزراعي اللي متواجد بسوق القصر الكبير، بحيث كيتواجد هناك الطاقم ديالنا، الطاقم ديال إذاعة مدينة اف ام، إذاعة الفلاح والكساب بامتياز. الآن نربطوا مستمعينا الكرام الاتصال بالطاقم ديالنا جواد الركراكي محمد المدغري بسوق حد القصر الكبير. جواد صباح الخير. صباح الخير محمد السوسي، صباح الخير إلى جميع مستمعينا الكرام والفلاحة والكسابة اللي كيسمعوا لنا اللحظة من مختلف ربوع المملكة. فنحن اليوم كنتواجدوا بسوق حد القصر الكبير، هذا السوق الأسبوعي التابع لمدينة القصر الكبير جهة اللوكوس. تواجدنا هنا اليوم كيجي في إطار كيف سبق وذكرتي جولة إذاعة مدينة اف ام في الأسواق المغربية، من أجل التعريف بخصوصيات هذه الأسواق وتقريب المستمع الكريم من الأجواء اللي كتميز أو اللي كتميز بها هذه الأسواق. وأيضا هذه فرصة من خلالها كنعرفوا بالمنطقة فلاحيا وكنسلطوا الضوء على عدة جوانب أخرى لها علاقة بالسوق والمدينة والجهة اللي كينتمي لها هذا السوق اللي حنا فيه اليوم. كما نقوم دائما ونظرا للمواكبة اللي كتوفرها إذاعة مدينة اف ام لكل ما يتعلق بالشأن الفلاحي، نقوم وكما جرت العادة باستضافة مسؤولين عن مؤسسات وقطاعات وصية على الفلاحة ببلادنا من أجل تحسيس وإرشاد الفلاحة والكسابة. اليوم بسوق حد القصر الكبير حاضر معنا كل من السيد خالد عمراوي مدير مكتب التعاضدية الفلاحية المغربية للتأمين مامدا بالعرائش، في انتظار يعني التحق بنا جهاد شكري ممثل عن المحافظة العقارية. إذا سي خالد صباح الخير. صباح الخير وصباح الخير لجميع المستمعين الكرام، ومرحبا بك عندنا يعني في مباشر على أثير إذاعة مدينة اف ام، ومرحبا بنا عندكم بجهة اللوكوس. مرحبا بكم، وهذه فرصة سعيدة أن نعرفوا بالمنطقة ونعرفوا بالمجهودات اللي تقوم بها التعاضدية الفلاحية في هذا الموضوع. نعم، إذا سي خالد بداية أكيد أننا كنتواجدوا بمنطقة اللوكوس، فأول سؤال ممكن يتبادر للذهن هو أن بغيناك بحكم انك تشتغل في هذه المنطقه، اكيد ما شي حاجه ما فيهاش شك انك عندك درايه بالمؤهلات الفلاحيه ديال هذه المنطقه، نبغيك تحدث لنا عليها. اولا صباح الخير لجميع المستمعين الكرام. بالنسبه للمنطقه اللي احنا فيها اللي كتواجدوا هي جهه اللوكوس اللي كتعتبر من اهم واغنى جهات المملكه المغربيه، وذلك بفضل الخصوبه ديال الاراضي الفلاحيه ديالها والتنوع ديال المزروعات ديالها على اعلى مستوى، من حبوب، من قطاني، من قصب السكر، من شمندر، من تربيه المواشي اللي كتلعب دور كبير في المنطقه، بحيث ان هاد المنطقه كتساهم بنسبه كبيره وجد مهمه في الناتج الداخلي الخام. نعم. وهذا رجع بالاساس لتوفر الاليات ديال العمل المهمه واستغلال المهيكل المجال الفلاحي. زيادة على، وهذا هو اللي مهم في الموضوع، هو سياسة القرب اللي كتنهجها التعاضدية الفلاحية المغربية لتأمين المامدا اللي ممثلة بالمكاتب ديالها الجهوية في جميع المناطق المغربية. نعم. إذن بحكم تواجدنا هنا في جهة اللوكوس وبالضبط في السوق الأسبوعي لحد القصر الكبير اللي كتعتبر يعني من بين أهم الأسواق على المستوى الجهة وأيضا حتى على المستوى الوطني، كتزخر كيف ما سبق وذكرتي هذه المنطقة بعدة مؤهلات خاصة الفلاحية منها. يعني في هذا الصدد ما هو الدور اللي كتلعبوا المؤسسة ديالكم في مواكبة هذه الأنشطة الفلاحية من أجل النمو ديالها وأيضا الحفاظ على الديمومة؟
اولا قبل ما نتكلموا على الاهميه ديال التامين ودوره في المجال الفلاحي فلا بد اننا نشير الى اهميه الاستثمار الفلاحي بلادنا. نعم. بحيث ان الفلاحه كتعتبر واحد المحرك اساسي في الاقتصاد الوطني، وكيجلى داك الشيء في المساهمه بحوالي 15% من الناتج الوطني الخام، اضافه الى توفير فرص ديال الشغل كتوصل حتى 40%. كل هذا كينتج منه توفير الامن الغذائي اللي اصبح مشكله دوليه قبل ما تكون مشكله محليه. نعم. الا ان هذا القطاع في السنوات الاخيره عرف مجموعه من الاكراهات اللي كتثقل كاهل الفلاح. هنا كنخص بالذكر التقلبات المناخيه اللي كينتج عنها تقليص في حجم المردود الفلاحي على جميع المستويات. في هذا الصدد لاماندا التعاضديه الفلاحيه المغربيه اللي وضعت الخبره ديالها اللي كتفوت 60 سنه في هذا المجال. نذكروا بان التعاضديه الفلاحيه توجد هذه 61 عام في خدمه الفلاح. نعم. ووضعت الخبره ديالها من اجل مساعده الفلاح وتوعيه باهميه التامين الفلاحي، وترجمت هذا الشيء بمجموعه. نعم. وضعتهم التعاضديه المركزيه والفلاحيه جاءوا من اجل هدف واحد هو تحقيق اهداف مشتركه بين المؤمن والمؤمن من استشاره وتاطير وتعويض في حاله وقوع الخطر، ودخول الفلاحين بشكل خاص في منظومه تطوير قطاع التامين اللي كيؤدي لطرح مجموعه من الاراء واقتراحات اللي كتاخذ بعين الاعتبار من اجل غايه واحده هي التعاضد المشترك بين مختلف مكونات المجتمع من حرفيين وتجار واصحاب مقاولات ومهنيين وموظفين ومستخدمين مع لاماندا امسمه لضمان استثمار الشركاء في القطاعات ديالهم المختلفه باكتتاب اساسي عند لاماندا امسمه اللي كتوفر احتياجات المؤمن، سواء تعلق الامر بالتامين او الاستشاره الفلاحيه، اضافه الى الاستفاده بشيك المراجعه اللي بمثابه ثقه ووفاء واخلاص للمؤمن، والمساهمه ديالو في تفعيل دور لاماندا في التامين بشكل خاص ومساهمتها في توفير الطمأنينة في المجتمع بشكل عام. هذا هو الدور ديال لاماندا، يعني دور يعني محافظ على ثروة الفلاح كيف ما بغات تكون التقلبات المناخية. نعم. بحكم اننا اللحظه وكيف كيسمع ايضا المستمعين الكرام الفلاحه والكسابه، فاحنا كنتواجدوا يعني بقرب الرحبه ديال يعني الماشيه وعلى ذكر الماشيه، فاحنا كنودوا يعني من خلال هذه الفرصه توضيح لكل الكسابه يعني المنتوج اللي كتوفروا ماندا للتامين الجديد وشروط الاكتتاب. عفوا. بالنسبه كما كتعرفوا لاماندا هي في خدمة الفلاح، وفرض جميع انواع التأمينات، منهم التأمين على وفيات الماشية. بالنسبة للتأمين وضعته راه الإشارة الفلاح لتأمين الماشية ديالو ضد الوفيات، اللي من خلال يمكن الفلاح يعني الكساب يحمي القطيع ديالو من الحوادث والأمراض اللي كتؤدي للوفاة ديال الماشية. والتعويض كيكون إما أثناء وفاة الحيوان الناتج عن الحوادث، أو عند العملية الولادة، أو عند الأمراض الغير معدية قانونيا، عند الصعق الكهربائي أو الغرق، أو لا عند الذبح المسموح به من طرف لاماندا أو السلطات الصحية أو الطبيب البيطري. الوفاة كذلك عن طريق العملية الجراحية لإنقاذ الحيوان. وأخيرا الوفاة، وهذا مهم، أثناء النقل لمسافة تقل عن 50 كيلومتر من مكان الضيعة. نعم. يعني الفلاح كيتأمن له الماشية ديالو منين كتكون في وسط الضيعة حتى تتنقل، شروط أنه يكون أقل من 50 كيلومتر، يعني هذا كله تيكون في نطاق تأمين وفيات الماشية. بالنسبة للشروط كاين الشرط الأول هو يكون السن ما بين 8 شهور و 12 شهر وعام بالنسبة للأبقار. نعم. يجب ان تكون الحيوانات معلمه، يعني كيكون عندها واحد الرقم في الودن ديالها اللي كيعطيوه لهم الناس ديال اللونسا باش يعرفوا النمره ديالها، وباش كنحرفوا حنا الوقيته اللي كتموت البقره ضروري خصنا فاش نجيو باش نديروا مع الطبيب البيطري نشوفوا نلقاو داك الرقم هو اللي مسجل عندنا. فبالنسبه لسميتو عمليه الترقيم عمليه مهمه جدا.
وثالثا الادلاء بشهاده طبيه للبيطري تؤكد صحه الماشيه. يعني فاش يعطيونا واحد اللائحه اللي فيها دوك الارقام ديال البقر بالنوعيه ديالو بكل شيء له، ضروري ان الطبيب البيطري يدير لنا واحد الكاشي ديالو باش يعلم بانه هذا البقر شافو وعلى صحه جيده. هذا هما بالنسبه لتامين وفيات الماشيه. نعم، كيعرف انطلاق كل موسم فلاحي يعني تأمين من طرف المؤسسة ديالكم لمجموعة من الزراعات ضد بعض المخاطر المناخية، فهل يعني تكلمتم لنا ولو بإيجاز على الإجراءات اللي كيشملها هذا التأمين وعن المخاطر المناخية اللي كيغطيها؟ فعلا كما يعلموا جميع الفلاحين بأن لمنظر بشراكة مع وزارة الفلاحة ووزارة المالية دارت واحد الاتفاقيه ديال التامين ضد المخاطر المناخيه. هذا التامين شنو هو؟ هذا التامين يعني جا باش يدعم الفلاح الوقيته اللي كيوقع مشكل مناخي. يعني وهذه المشاكل المناخيه كتلخص في المسائل اللي هي كالتالي: كاين البرد يعني هو التبروري، نعم، كاين سيدي الجفاف، كاين سيدي الصقيع اللي هو الجريحه، كاين سيدي الرياح القويه، كاين سيدي العواصف الرمليه، وكاين فائض الماء. نعم، هادو درناهم يعني باش الوقيته اللي تيوقع المشكل الفلاح كيلقى لا ممضى بجنبه. يعني ما تبقاش بحال اللي كان قديم، يعني الفلاح كيجي الجفاف كيتمشي الفلاحه يعني ما عنده ما يجمع الفكين. دابا لا ممضى حاولت انها تدعم الفلاح من خلال هذا المنتوج اللي هو مديور بالنسبه للزراعات، يعني فرينه، الزرع، الشعير، الذره، بالنسبه سميتو منورات الشمس، بالنسبه للاشجار المثمره كذلك. هذا الشروط ديالو راهم عارفينهم الفلاحه، يعني الشروط ديالهم يعني باينه، هو انه السيد كيجي للمكتب القريب ليلو وكيدير التسجيل ديالو بواسطه الوثائق اللي تيكتب انه سواء عنده الارض محفظه او هذه او وثيقه كتبين الارتباط ديالو مع الارض ديالو. وكاين واللي مهم في هذا الشيء كله هو الدعم ديال الدوله اللي كيبلغ 90%. نعم، يعني الفلاح مثلا كيخلص بالنسبه للقطار ديالو في عوض 260 درهم كيخلص 26 درهم. نعم، يعني الدوله كتساهم معاه هنا ب 90%. واثناء حيث يوقع المشكل ديال الجفاف او المياه او الرياح القويه او كيخرجوا خبراء على المكان وكيديروا المعاينه ديالهم، وكيكون التعويض ديال الفلاح في اقرب الاجال باش يمكن يعاود يدمر العام اللي تابعوه، يعاود يمشي الفلاح في الطريق ديالو ويكون الامور هانيه، ماشي بحال اللي كان قديم الفلاح مشى ما كاين والو يعني انتهى وسال العام. نعم سي خالد، يعني من خلال الحديث معكم ركزتم بشكل كبير على مجموعة من التأمينات المتعلقة بالفلاح وبالنشاط الاقتصادي باعتباره المساهم الأول في النمو الاقتصاد الوطني، لكن كيبقى واحد الجانب اللي هو مهم، هو الجانب الاجتماعي اللي كيبقى حلقة جد مهمة من أجل مواكبة شاملة للفلاح في مختلف المراحل ديال حياته. ومن هنا كيطرح السؤال على ما هي الخدمات اللي كتقدمها المؤسسة ديالكم في هذا الجانب؟ بالنسبة قبل ما ندخل في هذا الموضوع ضروري نشير لبزاف ديال الحوايج، هما انهم بالنسبة للفلاح يعني بصفة عامة لا ممضى وفرت له جميع الانواع ديال التأمينات. نعم. بالنسبة للنطاق الاجتماعي كاين وجدات الفلاح واحد المنتوج سميتو استشفاء الفلاح. هذا الاستشفاء الفلاح اللي هو الثمن ديالو رمزي، يعني يسمى درهم في النهار. نعم. يعني 360 درهم في العام، اللي كيوفر له الشروط الوقيته اللي كيوقع له يعني خاصو يدير واحد العمليه جراحيه او شي حاجه، لا ممضى كتكلف له بالتعويضات ديال 90% ديال داك ديال سميتو العمليه الجراحيه، والمده ديال الاقامه ديالو حتى هي كتخلص له اللي فوق 3 ايام. كاين على حسب 3 ديال الصياغ، كاين الصياغه كاين جوج ديال الصياغ، كاين الصياغ الاول اللي فيه فوق 3 ايام، وكاين اللي فيه تعويضات كتم 120 درهم في النهار، وكاين الثاني اللي كتخلص فيه عليه 90% من المصاريف ديالو ديال العمليه الجراحيه. زياده على هذا الشيء كاين هناك مسائل اخرى. كاين بالنسبه للفلاح كاين
التامين ديال التقاعد، كاين التامين ديال الوفاه، كاين يعني بزاف ديال التامينات اللي الوقت ما تيسميتو باش يسمح لنا باش نتوسعوا فيهم، لان لا ممضى يعني صراحه وفرت جميع انواع التامينات اللي خصها تكون بالنسبه للفلاح. نعم، يعني نظرا لضيق الوقت ربما أشرفنا على نهاية هذا الفقرة، فلنطلب يعني منكم كلمة أخيرة ورسالة للفلاحة والكسابة ولجميع المستمعين الكرام. أنا كنقول لا ممضى الدار ديال الفلاح. نعم، بالنسبة لي أنا لا ممضى هي الدار ديال الفلاح، خاص نعم. كل مشترك، كل فلاح يجي الدار ديالو، لأنه باش ديال التامينات، منهم حوادث الشغل، منهم المسؤوليه المدنيه، منهم التامين على الحريق، منهم يعني الفلاح الدار ديالو هي لا ممضى. نعم. السلام عليكم. وعليكم السلام. شكرا لك بزاف السي خالد عمراوي، مدير مكتب التعاضديه الفلاحيه المغربيه للتامين ممضى بالعرائش، على كل هاد يعني الملاحظات والارشادات اللي قدمتيها للفلاحه والكسابه ديالنا. اذا مستمعينا الكرام، قبل ما نبداو مع السي جهاد شكري ممثل المحافظه العقاريه، نمشيو ناخذوا هذا الفاصل القصير ونرجعوا لكم، ما تمشيوش بعيد. قدمت لكم جولة مدينة FM في الأسواق المغربية برعاية ممضى.